لا يا ربي مستحيل، يعني جيت رايح انام وفجأة دخلت على اللعبة من انا وقعت شباب وانا بدي انام شفت. لا مو شحاطة، وش شحاطة؟ لا طب اصبر اصبر اصبر، لا ما لا معلم مسكين باللوز بصراحة، شي باللوز معلم، شي باللوز اللوز. لك ثواني، ليش شو عم بعمل هون انا؟ ليش واقف هون؟ خلينا ننزل تحت معلم. okay هيك باللوز، okay لا هيك كمان كثير لزوم نحن، خلينا نعمل هيك، هيك وضعنا تمام تمام. so ladies and gentlemen حبايبي الكرام، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام شباب مثل ما عودتكم وتعودتوا وكلياتكم تعودتوا حبايبنا انه ننزل الاحداث اول باول يا اساطير. شباب عن جد شيء باللوز اللوز. okay so ladies and gentlemen تمام، نورتونا ورحبتونا بمقطع جديد يا اساطير. طمنوني عنكم ان شاء الله كل شيء بخير ولوز اللوز حبايبنا. قبل ما نبلش باي شيء يا اساطير، لا تنسوا تصلوا على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام يا احلى ناس، ولا تنسونا يا حلوين من اللايكات والشيرات حبايبنا، الله يسعدكم. okay خلينا ندخل شباب نشوف هذا ال skin حبايبي. ما راح اطول عليكم اكثر من هيك يا اساطير. okay شوي تعبان شباب مثل ما قلت لكم، فقط من التخت، فقط من التخت وجيت شباب. لا قلت لا لما انا لما اصور معناه انا انزل لكم مقطع. so حبايبي طبعا هون الشباب شو رح نعمل؟ طبعا رح نلغي هدول الاثنين تمام، نعمل confirm. okay صراحة شباب بالنسبة لل skin تمام، يعني شيء يعني يعني شباب انا اقيم هذا ال skin top، انتم اكيد نفس رايي معلم. okay so حبايبنا طبعا مثل ما انتم شايفين شباب معنا 250 جوهرة فوق معلم، وبعرف حظي بيض هيك. خلينا ندخل نشحن تمام على رواق. okay الان حبايبنا وضعنا اللوز حبايبي، بلش اول spin تمام، let's go. هذا شوف الحظ معلم، حظ هذا باخر الليل شباب. بيض بيض معلم بيض، توني تعمل هيك ايوه، هذا نشوف بيض يا زلمة بيض، شو هي بيض يا اخي يا اخي، ليش هيك ليش هيك دخيل الله يعني يعني والله الصراحة شباب انا فاقد الامل، يعني انا جد انا فاقد الامل يعني عن جد عن جد يعني عن جد شباب. please جارينا شي مرة اعطونا ال skin اول لفة معلم حبيبي، والله عيب عليكم. يلا روح، ما بيصير. okay okay على حظ البيت، okay okay على حظ البيت يا معلم. okay باقي كم لفة معلم؟ 1 2 3 4، يلا بسم الله. بالمناسبة يا اساطير بدي اياكم، بدنا دعمكم حبايبنا، بتروحون على صفحة جارينا شباب، بتكتبون بدنا عليكم بالشراكة شباب، تفجرون التعليقات نريد عليكم بالشراكة. okay يلا روح معنا، خلينا يلا يلا يلا, يلا. ايوه هي يا زلمة، شو هذا يا زلمة شو هذا؟ يلا معلم باقي لفتين شباب، باقي لفتين حبايبي مثل ما انتم شايفين يا اساطير تمام. خلينا نعمل هيك، ناخذ هاي على اليسار، يلا بسم الله. يا شباب يا شباب شو بدي اعمل هال MP 40 شباب؟ شوفوا شو بدي اعمل هال MP 40 يا زلمة. ساعات شو بدي اعمل بهالساعات شباب؟ عندي ساعة، وين الساعات؟ ليك موجودات ساعات وينها حبيبي والله. okay بس 899 كمان والله يعني شباب غالي معلم، بس والله شباب الصراحة ال skin بيستاهل كثير حبايبي. ايه طبعا هات لنشوف، لا افتح بسرعة شباب، ندخل بسرعة شباب نشوف الوضع معلم. يا سلام عليك، لا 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 شباب لازم ندخل نشوفه، نشوف يعني جزء من ال skin. okay شباب بالنسبة للطاقيه يا شباب انا تمام، بالنسبة لشباب كل شيء طاقية وكل شيء يعني انا بتعرف اغلب الاوقات شباب، يعني انا بقول لكم شو بعمل انا اغلب الاوقات شباب يعني حبايبنا بحط الراس الساكورا ولا الراس ال hip hop، ولا وين الراس الساكورا يا زلمة؟ وين راح؟ ثواني شوي، اغلب الاوقات شباب بحط راس الساكورا. وينه وينه يا زلمة وينه وينه؟ اوه علينا ها. لا معلم شباب، والصراحة حتى الوان الراس الساكورا شباب صار على اللوز. طب هالعيون معلم بدنا نحط له عيون، شوف العيون يا زلمة ما يصير، نحط له عيون هيك الوان ما الوان معلم بصير وضع لوز. هذا شوف عيون زرق، هيك صار وضع تمام. هيك سكننا شباب صاير لوز لوز سمر 2021، يعني صيف 2021 حبيبي والله. okay ladies and gentlemen شباب رح ندخل نجرب ال skin مثل كل مرة شباب، بنشوف شو كيف شكله باللعب، يعني مثل كل مرة شباب بنعودكم، يعني مثل كل مرة حبيبي والله. يلا ندخل معلم let's go. طبعا حبايبي الكرام لا تنسون تابعونا على الفيسبوك يا اساطير على البثوث المباشرة يوميا شباب، بنوزع فيها كودات جواهر. okay يا اساطير، لا حتى ان شاء الله نوزع لحد الان شو نوزع لكم كودات جواهر لحد ما ندخل ان شاء الله بالشراكة شباب، نوزع لكم كودات سكنات ladies and gentlemen. الصراحة شباب حتى القبضة شباب طالعه شيء اللوز مع ال skin معلم. والله الشباب الصراحة شيء باللوز. okay خلونا نطول، خلينا ناخذ شيء بربر معلم، ندخل نبربرهم شباب هيك من المسويات معلم، شوف وضعهم. لا والله شباب صراحة skin حلو، بس والله يعني skin صيف يعني، ما بعرف ليش هيك تاخر، والشباب نزلونا اياه باخر يعني الصيف يعني، ما بعرف ليش هيك شو عم بيصير مع جارينا معلم ب server MENA. okay يلا روح عادي معلم ما في مشكلة. هذا شوف هذا معلم كيف وضعه، هذا حبيبي شلونك؟ حبيبي والله راح تجيبني headshot ولا تجيبك headshot؟ aim بيض، aim بيض المسا، aim بيض معلم، aim بيض. يلا على ال aim بيض من المسويات شباب، ما هو مصحصح ال aim معلم، ال aim معلم تعبان. حبيبي والله تعال شوف معلم هذا انت، هذا انت ليك راح يجي ينتقم. okay يلعب one shot. okay معلم حبيبي والله وصلت الفكرة حبيبي. ها ها لا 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 شو صار؟ يا زلمة شو هذا، شو جايب هون؟ يلعب انا معلم بلعب one shot والله اسطورة هالشغلة. لا مو هذا قتلني يا زلمة، شوفوا الوز هذا قتلنا نحن اثنين يخرب بيت سنتك ولا كلو. ها معلم هذا نفسه والله، هذا معلم شوفوا بيلعب والله اسطورة، هذا الولد بيلعب اسطورة حبيبي والله. صراحة شباب مثل ما انتم شايفين شباب ال skin، بالنسبة لل skin يعني الصراحة يعني ما بعرف ما بعرف ما بعرف شو بدي اعدل عليه يعني، يعني كل شيء لوز معلم، كل شيء لوز يعني. يعني والله مع الجسم والشورت وكل شيء تمام. شو رايك معلم؟ بلوز حبيبي والله. okay عجبه. شلونك؟ شو اخبارك؟ كيف احوالك؟ اعطيك قلب. لا قلب حبيبي والله. كيف الاحوال؟ ان شاء الله بخير، كيف شيء تمام؟ طمني على العين. okay اعطاني بوكس معلم، اسطورة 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 والله، اسطورة معلم والله. ضربتك بالسيف بس انت اسطورة حبيبي والله. بيعطيني قلب كمان. تعال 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 تعال. يلا حبيبي والله اقسم بالله شايف شو عملت فيه هذا. okay يلا روح روح. يا زلمة شو دخلك؟ عم نعمل fight بينه وبين الا لما يجي واحد شباب يخرب علينا ال fight يا زلمة. شو هي يا اخي؟ خلونا يا شباب نشوف الحلوين يا زلمة. شو وينه؟ وينه هذاك معلم؟ والله ذاك شاب شاب اسطوري معلم، يلعب حلو محترم. okay شو بيعمل هذا معلم؟ بصراحة والله يلا يلا تعال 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 معلم تعال. اسطورة اسطورة والله، يلعبون one shot ولا والله يلعبون one shot يا زلمة. اسطورة اسطورة. هذا هذا يا زلمة راح يجي يخرب علينا. روح اقسم بالله دمي اثنين شباب على اللوبي. هاي والله الحين شباب داخلين. طب لا يا شباب انا بعرف ليش حبايبي متحمس هيك داخل، يعني داخل ومتحمس كثير يا اساطير. بتعرفوا ليش؟ لانه شباب اليوم ما فتحت بث مباشر، فهمت علي؟ هيك يعني حبيت يعني okay نلعب شوي. So ladies and gentlemen حبايبنا هيك بكون انتهى مقطعنا اليوم يا اساطير، ان شاء الله عجبكم مقطع حبايبي. بتمنى لكم سهره سعيدة حبايبنا، ونشوفكم ان شاء الله غدا بث مباشر على الفيسبوك شباب يوم الاحد. okay تابعونا، رابط تحت بالوصف، توزيع مسابقات كودات. اشوفكم على خير، bye bye.